السلام عليكم. جيب لكم النهارده شقه في الهانوفيل بعد شارع بنك مصر. ركز معايا في العنوان عشان وانت بتكلمني تقول لي الشقه اللي بعد بنك مصر ال 135 متر، 3 غرف وريسبشن وحمام ومطبخ تشطيب ارتلوروكس موجوده. ان شاء الله اقول لك موجوده او اتباعت. الفكره يا جماعه الشقه دي مش هتطول كتير. اللي لف وشاف شقق هيعرف انا بتكلم ازاي. الشقه دي 3 غرف وريسبشن وحمام مطبخ، ارضيات بورسلين، تشطيب سوبر لوكس في الكامل، جبسون بورد، متقسمه. الشقه مش مجروحه زي ما حضراتكم شايفين، ريسبشن لوحده. وهنخش تاني على توزيعه الغرف والمطبخ والحمام. خلينا نتفرج. دي اول اوضه ودي اوضه النوم، والاوضه دي تشيل معاك اي اوضه نوم كامله. على فكره السرير ده ثابت، حضرتك عايز تشيله مش هيأثر معاك في السيراميك، وتحط الريسبشن وتحط السرير بتاعك. طبعا واجهة الشقة بحري. كده شفنا أول أوضة أوضة النوم، وتاني أوضة هنشوفها اللي هي أوضة الأطفال. أوضة الأطفال دي برضو نفس الفكرة اللي موجودة في أوضة النوم، هي برضو نفس الفكرة اللي موجودة في أوضة الأطفال. في دولاب، حبيت أنا أشيل الدولاب ده هشيله، بس الصراحة هو الدولاب موجود وهيوفر عليك ياما، لأن الشقة كبيرة ومحتاجة عفش كتير إن شاء الله. عندي عداد غاز، عداد كهرباء خاص، عداد ميه خاص بالشقه. الكهرباء موجوده على التركيب، العماره كلها مركبه كهرباء. عداد الكهرباء موجود ان شاء الله، تركيبه في اقل من 15 يوم او 20 يوم موجود ان شاء الله. بعد كده هنخش طبعا النجاره. عندك نجاره عموله بسم الله ما شاء الله، مش هتحتاج تعمل حاجه في الشقه دي. بص الحمام، مطبخك هتلاقيه واسع، وعندك اوضه تالتة اوسع من الاوضه اللي في النص. يعني انا عندي اوضتين كبار في الشقه، كبار جدا في الشقه، ينفعوا تفرشوا اوضه نوم. وعنده اوضه محندقه اللي هي اوضه الاطفال، وريسبشن شيل معاه 2 قطعه، والموتيل بي اس، تشطيب سوبر لوكس، عماره، مدخل، بواب، اسانسير، اتحاد ملاك. حاجات كتيره قوي مش هتلاقيها متوفره بالسعر اللي مكتوب عندك تحت في العنوان. الشقة دي فرصة يا جماعة، تقدر تستثمر فيها فلوسك، تقدر تسكن في مكان قريب من الخدمات. الشقة دي بعد بنك مصر. أهم حاجة ما تنساش تصلي على سيدنا محمد، ما تنساش تحط لنا لايك، ما تنساش تشترك في القناة، ما تنساش تتصل بيا وتلحق تحجز شقة قبل ما تتباع. وأقول لك اتباعت وتقول لي شوف لي غيرها في الوقت الحالي بنفس السعر، هقول لك صعب. وأنا شاكر ليك إن أنت سمحت معايا الفيديو للآخر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.